Genève, en plein Genève. Hein. هذه هي مدينة جنيف. هنا la gare à droite à gauche, هنا la gare centre-ville هنا. نروحوا la compagnie تاع الجزائر، الخطوط الجوية الجزائرية، شركة قادرة شارين في ال centre-ville كاريين ولا شاريين ولا. هذا الدخلة تاع منار راح صح la compagnie تاع الجزائر. اليوم رمضان، 20 رمضان وتروامي. أنا في جنيف، هاي الجزائر. هاي la compagnie تاع الجزائر، شايفين الخطوط الجوية الجزائرية. هادي la compagnie تاع الجزائر قافلين باع وروح. L'agence تاعها في centre تاع جنيف. l'Algérie. الحال مليح لان اليوم سخانه. انا la terrasse تخرج على la gare من هنا directement، من هنا تخرج la gare ومن هنا تخرج على ال lac. محلو القهاوي نشوفوها منا. سوايع بلاد سوايع هذه، شوفوا واش عندهم سوايع، كاين حتى عندهم 50,000 تعمل، هادو رخاص. كاين سوايع تعمل 50,000. هاي la gare راهي منا، la gare صورها من النص. منا la gare ماكدونالد، ومنا تخرج على lac Léman تحت. هام السوايع لهنا. شلت هذه 1250. مثلنا بها جنيف، هاي جنيف، ها منها تخرج على ال lac. هذه اللهم صالة هذه تاع تليفونات. هاي ساندويتش، ها يقول لك 14 قريب 13 اورو ساندويتش. منا نخرجوا على مانور، magasin تاع اليهود. كانوا في الالمان هربوا من la guerre mondiale جاو لهنا، معروفة la Suisse التاريخ تاعها. وقليل على بالو به مانور تاع اليهود، ها فيه هذيك نجمة دافيد، هذيك هاي نجمة دافيد. قلت له بها جنيف، جنيف يابط البلاد، راني في سويسرا، راني في جنيف، راني في الالمان، هما خرد خراه في البلاد اخويا، ولا فرنسا هذيك الدوار. بلادنا خير اخويا مهما كان. هذا تاع الصرف تاع الفلسطيني تاع المصري، قلت الصرف الاورو. الشرش محمد، واش يا محمد تاع ال change الاورو franc suisse. قهوة تاع اليهودي هذه، هذه قهوة تاع اليهودي. هاو ال change هنا ال lac، وهاو منار، هاي نجمة تاع اليهود شتاع 6. هاي منار كلمة عبرية. ها هذا grande surface معروفة لهنا. نعمل الماسك. الو ايه بعدين هذا هنا عربي هنا. وهذه ماكلة جزائرية ولا تونسية ولا مروكية؟ Algérienne، algérienne. مقرود، المقرود عامل حالة لهنا. الهريسة، قلب اللوز. Algérienne ال magasin. OK معليش نصورها. هذا قرن غزالة. التوابل هنا. والزلابية، الزلابية والمخارك. هاي الزلابية. اليامات la Suisse و les crêpes هذوما واش هذا les galettes. هذا هو اللي magasin تاع اليهود، يخدموا، يعرفوا يخدموا هذوما. هنا الشيكولا.